سلام أصدقائي، كيفكن؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير وصحة يا رب. شقتلكن كتير ورجعت لكن اليوم فيديو جديد. أصدقائي هلا رح تقولوا لي شو هاي اللي بإيدي. فيديو اليوم رح نجرب مع بعض هاي الجهاز اللي بيشيل وبر على الملابس، واشتريتها من موقع شي إن، ورح نشوفها إذا كانت منيحة ولا لا. okay أصدقائي، وقبل ما نبلش فيديو اليوم، لكل حدا جديد معنا بتمنى تشتركوا بالقناة، تحطوا like لفيديو، وفعلوا زر الجرس مشان دايما يصلكن شعار كل ما بنزل فيديو جديد على قناتي تكونوا انتو أول أشخاص شوفوا فيديوهاتي. ويلا خلينا نبلش مع بعض. أصدقائي هذا هو شكل الجهاز، وهون بيشيل وبر، وهذا شكله من طرف الثاني. هون كبسة نشغل الجهاز ونطفيه، ومثل ما عم شوف هون، هون محل انه نشحن جهاز. أصدقائي صار لي ساعة عم دور بخزانتي مشان ألاقي شي قطعة يكون فيها وبر مشان نجرب جهاز مع بعض. يا جماعة وأخيرا لقيت. okay اصدقائي، وهلا خلينا نفتح جهاز مع بعض ونشوف كمية الوبر اللي شالت من بلوزتي. شوفوا يا جماعة، أصدقائي شوفوا شكل الجهاز من جوا، هدول كلها شفرات اللي بتشيل الوبر. okay أصدقائي، ومثل ما شفنا مع بعض كيف هاي الجهاز شالت وبر كله اللي على بلوزتي. بصراحة بعطي لهاي الجهاز 10 من 10، ورح احط لكم رابط هاي الجهاز تحت صندوق الوصف. ايام نشتري ملابس ونغسلن بعد غسلة غسلتين بنشوف انه صار عليه كلها وبر، فيك تشيلوها بهاي الجهاز. okay اصدقائي، وهيك وصلنا لنهاية فيديو اليوم. ان شاء الله عجبكم يا رب، استمتعتوا معي، وان شاء الله كمان عم تستفادوا من فيديوهاتي، واشوفكم بخير وسلامة بفيديو جديد. bye.